مرحبا يا حلوين، كيفكم؟ اليوم عنا درس جديد. درسنا في حصة العلوم عن الحيوانات من حولنا. وسبحان الله زي ما انتم شايفين الصورة اللي أمامكم، عنا حيوانات كثيرة مختلفة الأشكال والألوان. سبحان الله خلقها الله سبحانه وتعالى، بتدل على عظمة الخالق وقدرته. خلينا نروح شوي نتعرف على بعض زي ما حكينا، لأنها عنا أنواع كثيرة، بدنا نتعرف على بعض هذه الحيوانات عن قرب. في الصورة الأولى لو اطلعنا في عنا 3 صور. هذه الثلاث صور بدنا ايش بدنا نتعرف على أسماء، نعرف شو أسماء هذه الحيوانات. الصورة الأولى فيها الخروف، صورة الخروف. الصورة الثانية صورة البقرة. الثالثة هي صورة للحصان. إذا في عندي خروف وبقرة وحصان. لو تذكرنا إحنا ممكن نشوف هاي الحيوانات في القرب من منازلنا بحياتنا اليومية، بنشوفها. نعم موجودة كثير وبكثرة. الخروف، طب إيش، خلينا نتذكر مع بعضنا الخروف شو ممكن أنا إيش بستفيد من الخروف اللي دايما بشوفه بالقرب مني؟ نستفيد منه من لحومه، برافو عليكم. طيب أيضا من الجاعد تبعه، من جلده هذا الجاعد، الصوف تبعه هذا بنستفيد كمان. طيب خلينا نشوف البقرة، هل ترى شو بنستفيد منها؟ نستفيد منها من الحليب، بنعمل كمان أجبان وألبان، نستفيد منها من لحمها، أيضا نستفيد من جلدها. طيب الحصان، خلينا نشوف شو كمان بدنا نحكي عنه، بدنا نعرف شو هو الحصان. الحصان كانوا زمان بيستخدموه بإيش؟ بالحروب، أو بيستخدموه في التنقل من مكان لمكان. ممتاز. الحصان طبعا الآن بيستخدموه للرياضات وفي السباقات، ماشي الحال. إذا هاي الحيوانات زي ما حكينا إحنا حيوانات بنشوفها بحياتنا اليومية. يعني كتير في ناس منا موجودة هاي الحيوانات بالقرب من منزله، لأنه منطقتنا بتربي هذه الحيوانات بكثرة. الناس الموجودة في أماكن عيشنا بتربي هذه الحيوانات. بنستفيد من هاي الحيوانات زي ما حكينا إحنا. طيب في حيوانات تانية ممكن نشوفها دايما حوالينا. في عنا الدجاج. الدجاج كتير بنشوفه حوالينا بالقرب من منازلنا. أيضا الكلب والحمام. الدجاج، الكلب والحمام. طب الدجاج احنا بنربيه، صح؟ بنربيه في بيوتنا، بالقرب من البيت، في بنعمل له زي مكان لحاله، بنستفيد منه، بناخذ منه بيض وبناخذ منه لحوم. الكلب أيضا بنستخدمه علشان يحرس لنا الغنمات اللي بتكون قريبة من منزلنا، بيحرس لنا بيتنا. الحمامات كمان إحنا الحمام نستفيد منها، من لحومها، بنربيها في القرب من منازلنا. إذا إذا انتبهتوا حبايبي، هاي الحيوانات اللي ذكرناها كلياتها حيوانات عمالنا بنشوفها بشكل يومي بالقرب من منازلنا، وبنربيها بالقرب من منازلنا. إذا هاي الحيوانات بتعيش في مكان اسمه المزرعة. شو اسمه؟ اسمه المزرعة. لأنه هاي الحيوانات أنا بتعيش بالمزرعة بالقرب من منازلي، بتعايش معها وبشوفها كل يوم، وما بتأذيني. أوكي، هاي حيوانات بدي أسميها حيوانات أليفة. أوكي، حيوانات أليفة لأنها آه، آه، الحياة معاها سهلة، هي بنتعايش مع بعضنا، بنعيش بالقرب من بعضنا. أوكي، فهي حيوانات أليفة بتعيش وين؟ في المزرعة. تعالوا خلينا نشوف نوع ثاني من الحيوانات نتعرف عليها. في عندي بهذه الصفحة 6 صور. الصورة الأولى هي صورة ثعلب. الصورة الثانية لملك الغابة الأسد. الصورة الثالثة ما أجملها، هاي الزرافة، زي ما أنتم شايفينها عنقها كتير طويل الزرافة. الصورة الرابعة للثعبان أو الأفعى. الصورة الخامسة للتمساح. والصورة الأخيرة للقرود. هاي الحيوانات كلياتها حيوانات ما بنشوفها بحياتنا اليومية. يعني أنت علشان تشوف هاي الحيوانات ممكن نشوفها وين؟ نشوفها على التلفاز، أو إذا رحنا نزور حديقة الحيوانات. أوكي؟ إذا هاي الحيوانات ما بنشوفها في حياتنا اليومية، ما بنشوفها بشكل يومي، ولا يعني إذا بدنا نروح نشوفها بنشوفها زي ما حكينا، إما مثلا بسيرك، أو بنشوفها في حديقة الحيوانات، أو على التلفاز. إذا هاي حيوانات مكان عيشها ليس بالقرب من الإنسان، مكان عيشها مش بالقرب من الإنسان.
بما إنه هذه ما بتعيش في القرب من الإنسان، هي بتعيش في مكان اسمه الغابة. في مكان اسمه الغابة، سبحان الله، ربنا خلقها علشان تعيش في هاي الغابة. طبعا هاي الحيوانات كلياتها لا تستطيع العيش بالقرب من الإنسان، ماشي الحال. وين بتعيش؟ بتعيش في الغابة. ولأنها ما بتعيش عنا ولا قريب منا وبتعيش في الغابة، بدنا نسميها حيوانات غير أليفة. حيوانات غير أليفة. اللي بدك نعرفه إنه هاي الحيوانات اللي بتعيش في الغابة كلياتها حيوانات غير أليفة. حتى حيوانات غير أليفة، حتى هاي الحيوانات الغير أليفة لو روضوها زي الحيوانات اللي بنشوفها مثلا بالسيرك، احنا بنشوف الفيل مثلا بالسيرك، او الاسد بنشوفه بالسيرك، الغوريلا، القرود. هاي حتى لو روضوها وخلوها مثلا يتعامل معها الإنسان في الحياة العادية، إلا إنها بتبقى غير أليفة. لازم نضلنا حذرين منها وننتبه منها، ماشي الحال. وزي ما أنتم شايفين في الصورة اللي أمامكم، في كتير حيوانات خلق الله سبحانه وتعالى بأشكال وألوان مختلفة، وتعيش في مناطق مختلفة. فسبحان الله اللي خلق هاي الحيوانات كلياتها. وبهيك حبايبي بنكون أنهينا درسنا لهذا اليوم. بتمنى تكونوا استمتعتوا معي في رؤية هاي الحيوانات المختلفة، حيوانات اللي خلق الله سبحانه وتعالى وأبدع في خلقها.